كنتخيل هذا الثوب ديالي. كناخذ ورق الزبدة، نحاول نخيطو فيه او نفصلو فيه ال corsage ديال الجلابه اولا ديال القفطان. المهم هنايا تبعوا معايا الطريقة باش تشوفوا التفاصيل ديالو، وطريقه سهلة ومبسطه جدا. المهم هنايا كناخذ الثوب ديالنا اللي فيه 2 متر و50، وفي العرض كيكون متر ونص. مهم هنايا الا كاين 2 متر و30، بعض المرات ما كيكفيناش في الجلابه على حسب ال cliente ديالنا. المهم هنايا خدينا الثوب ديالنا وطويناه على 4، ضروري يطوى على 4 على هذا الشكل اللي كتشوفوا امامكم. المهم هنايا الثوب ديالنا كنحطوه على هذا الشكل وكنخدموا من البلاصة اللي كتكون مسدوده. المهم الورق ديالنا حنا قاديناه، وهنايا قلبناه باش نخدموا في البلاصة اللي مسدودة دائما. المهم هنايا كناخذوا الثوب ديالنا، كنحاول هكايا نعبر الجلايل. هنايا خديت فيه 45، ممكن تاخذوا 50 على حسب ال cliente ديالكم وعلى حسب هكايا العبار اللي بغيتو. المهم هنايا كنحاول نديرو القياسات ديالنا. هنا سطرت هو الاول، نتوما خدموا على الثوب direct. المهم هنايا كنحاول نخرجوا ب7 او لا 8 الا كانت ال cliente ديالنا العنق ديالها شوية كبير. المهم هنايا من بعد ما دخلنا ب7، هنايا كنهبطوا ب2. هنايا في البلاصة اللي مسدودة كنهبطوا ب2. من بعد هنايا كنكورو كما كتشوفوا معايا. المهم انا غندير لكم zoom، غيبان لكم كلشي. المهم هنايا من بعد كنكور على هذا الشكل، وفوق سطر ديال الكتف هنايا كنعبروا القياس ديال الكتف ديالنا. المهم الكتف ديالنا هنايا عبرنا، عطانا 40، ودائما كنقسموا على 2 وعطاتنا 20، وهنايا غنحطوا 20. والنقطة فاش حطينا العبار ديال الكتف اللي هو 20، كنحاولوا نهبطوا ب3 سنتيم كما كتشوفوا معايا، كنهبطوا ب3 سنتيم. صافي، من بعد ما هبطنا ب3 سنتيم، هنايا كنطيحوا الكتف ديالنا بهذه الطريقة اللي كتشوفوا. صافي، هنايا من بعد هنايا كنسطروا ارتفاع الامام اللي عطانا 40، هنايا كنسطروها وكنديروا جوج نقط باش هكايا السطر ديالنا يتقاد لينا. المهم هنايا من بعد ما درنا السطر ديال ارتفاع الامام، هبطنا ب 40 وقدينا السطر ديالنا. هنايا هبطنا بالارتفاع الامام، فوق هذا الخط هذا غنحطو دورة الصدر اللي قسمناها على 4 زائد 1. مثلا اللي عبرنا ال cliente ديالنا اللي كتلبس ال cliente ديالنا، منين قسمنا عطاتني 29 زائد 1 اللي هي 30، وكنعبر ليها 30، وغنعاود نطلع من الفوق وغنعبر كذلك 30 ونحطها. المهم من نفس العبار اللي حطيت في التحت حتى هو راه كنحطو في الفوق. المهم هذا كنسميه خط الصدر، كنخدم عليه دورة الصدر. اما هو في هكايا راس خط الحزام، غير هو كنخدم عليه دورة الصدر. تفاهمنا حتى لهنا وتفاهمنا. المهم الدور ديال هذا الخط كنحط عليه التركيز، هذا الخط هذا اللي غادي نديرو دابا، اللي حطيناه دابا. المهم غنعبروا عليه، غنحطوا عليه التركيز. منين كنجيبو التركيز ديالنا؟ كنجيبوه من الكتاف. الكتاف عندي فيها 40. اش كيساوي التركيز؟ التركيز كيساوي الكتاف مقسومة على 2. اذا الكتاف مقسومة على 2 البنيتات الصغارين، والكتاف مقسومة على 2 زائد 1 للضعيفات، والكتاف مقسومة على 2 زائد 2 للمتوسطات، والكتاف مقسومة على 2 زائد 3 للغليظات، والكتاف مقسومة على 4 للسمينات، يعني غليظة بزاف. المهم هنايا خدمنا في الكتاف 20، يعني هنايا في 20 في الكتاف، يعني ال cliente ديالنا متوسطه، في الصدر ديالها 29 او 30. مهم عندها 29، الكتاف عندنا 20. هنايا ملي ال cliente ديالنا متوسطه والكتاف ديالها 20، كناخذوا الكتاف كنزيدوا ليها 2 اللي هي متوسطه وكتساوي لنا 22، وكنعبروها هنايا في هذا السطر، كنعبروها مايلة كما كتشوفوا معايا يا البنات. وهاد القاعدة هذه خاصها تحفظ، غتعاونكم مزيان مزيان. المهم هذا السطر اللي قلنا لكم ديال التركيز، غنعبروا عليها السطر يكون مايل ونعبروا 22 ونديروا عليه النقطة ديالو كما كتشوفوا معايا. المهم الدرس واضح، باش ما تخرجوش وما تدخلوش في التركيز. كنسطر بحال هكا وعاود ثاني كنسطر ثاني بحال هكا، يعني بحال هكا اللي كتشوفوا امامكم. هكايا كنسطر بهذه الطريقة هذا، وعاوتاني كنطلع نسطر عند النقطة ديال التركيز. المهم هنايا من بعد ما كنسطر السطرين ديالنا، هنايا كنطلع ب5. ياك، وكنخرج ب5 كما كتشوفوا معايا. هنايا كنبدلوه على حسب البنيتات الصغار، وكنجي هنايا كما كتشوفوا هنايا ملي عبرنا 5 هنايا وكنطلعوا بها وكنخرج بها ب5، كنبدلو على حسب البنيتات الصغار. من بعد كنجي هنا وكنكور، شوفوا الطريقة باش كورت هنايا وكنكور، ماشي كنمشي direct، المهم كنكور، كتجي واعرة. كتجي هنا كنديروا cintrage باش نردو هذا السطر ديال الحزام، كندخل ب2 سنتيم، كنديرها غير رقيقه، واللي عندها les hanches ولا عندها الكرش ما كنديرهاش ليها. وغنجي للخط ديال الصدر كنهبط ب2 نقاط هكايا باش نسطرو، كنعبرو 15 في 15، هذه قاعدة كما كتشوفوا معايا راه كنسطروها وكنعبر عليها. من بعد ما كنسطروها كنعبروا عليها، هنايا كنعبر عليها دوره الحوض اللي قسمناها على 4 زائد 1. مثلا ال cliente ديالنا كتلبس 35، كنزيدوا ليها 1 وكتساوي هنايا 2، ما كندخلوش بها دايما. كنجي كنعبر، كاينه طريقه اخرى، كنجي لهنا وكنعبر 6 سنتيم كما كتشوفوا معايا، وكنعبر من هنا 6 سنتيم وكنهبطوا direct للجليل. وهنايا كتجي الجلابه ديالنا واعرة وزوينه وفصاله على حقها وطريقها وبالصحه والراحة. كنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنسونيش من like، تعليق زوين ومتابعة فضلا وليس امرا. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.